مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنهضر فيه على لي ديمارش ادمينستراتيف اون فرانس. دونك الا كنتي اول مره غادي تدخل عندي لاشين ما تنساش دير ابوني وجيم الى عجبك الفيديو ولا استفدتي منه بيان سور. دونك في الفيديوهات اللي فاتوا هضرت فيهم على لا بروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان من ا تيل زد سي سي ام، المارياج ديال العدو، الترانسكريبسيون، الفاليداسيون ديال الفيزا، دوموند الفيزا، لا كارت فيتال بيرمي. دونك اللي ما شافش هاد لي فيديو رجع لاشين ويقلب عليهم يشوفهم باش يستافد اكثر. دونك الى عجبكم لي فيديو ما تنساوش ديروا ابوني وجيم. دونك في هاد الفيديو غنهضر فيه على كلكو كونساي وشنو هما لي بيست اللي غادي نتبعهم باش نلقاو خدمه اون فرانس اقرب وقت. دونك اول حاجه قبل ما نبدا نفكر باش نقلب على خدمه خص يكون عندي السي في. دونك السي في اجور نحط فيه كاع لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل اللي دوزت، اللي خدمت في البلاد، ولي ديبلوم اللي عندي، لي لونغ، لي كونيسونس ديالي نحطهم في لو سي في. اي ابري خص تكون عندي ليتر دو موتيفاسيون. فوالا هاد ليتر دو موتيفاسيون كاين اللي تيطلبها كاين اللي ما تيطلبهاش، المهم نحطها ابار وتكون موديفيابل. دونك باش كل مره نبقى ندفع بها لي زوفر على حساب لوفر اللي كانوا طالبينها ولا ما طالبينهاش. فوالا دونك هادي السي في ضروري، هذا خص يكون عاد تنجي نشوف اش اللي خصني ندير. دونك اول حاجه باش ننصحكم هي لي سيت. فوالا كاين بزاف تاع لي سيت ديال الخدمه تلقاو فيهم دي زوفر منهم بون كوان، فرونس امبلوا، انديد. دونك هادو تندخل تنقلب تنشوف لوفر اللي مناسبه للبروفيل ديالي ولي ديبلوم ديالي ولي زيكسبيريونس ديالي وتنبوستيلي. فوالا نورمال ابخي تنسنى لا ريبونس. ودونك كاين دي زوفر ما تيطلبوش كاع ليكسبيريونس، دونك تيطلب غير الموتيفاسيون وبنادم يكون سيريو ابخي تقولك تقدر تبوستيلي. وابخي كاين دي بوست لي تيطلبوا انهم هما يقدروا يفورميك، دونك غير دفع جوست لا موتيفاسيون هما يقدروا يفورميك. دونك هادي اول بيست هي لي سيت نقلبوا. دونك باغمي لي سيت راه حطيت لكم غير 3 نقدروا نلقاو اكثر. راه تكتب سيت دومبلوا ان فرانس راه غادي يعطيك بزاف، وديك الساعه تدخل وتتقلب تشوف لي تحطوا وديما تكون اجور. فوالا تقلب ديما النهار والليل وسميتو باش تعرف لي زوفر اللي كاينين. دونك وثاني حاجه هي السي في ديالي خص يكون ديما فاش نبغي نبوستي لواحد لوفر فوالا خص يكون السي في ديالي ادابتي مع ديك لوفر. باغ اكزومبل كيفاش ادابتي مع لوفر؟ باغ اكزومبل انا السي في ديالي باغ اكزومبل واحد عنده السي في ديالو فيه بزاف تاع لي زيكسبيريونس، مي هادوك لي زيكسبيريونس ما بزاف تاع لي دومين. باغ اكزومبل داير فوندور، شويه دار باغ اكزومبل سيكوريتي، شويه كيسي، شويه ماسون، شويه باغ اكزومبل شوفور، شويه خدم في ريستوراسيون. دونك بزاف تاع لي زيكسبيريونس. دونك هنا نحاولوا ما نحطوش كاع داكشي كله اللي غيكون مهم في بالنسبه للريكروتور ولا الباترون تيشوف هو ليكسبيريونس ديالك في داك لوفر لي دافع هو لي بوستي لي هو. اكزومبل هو تيقلب على فوندور غيشوف لي زيكسبيريونس ديالك كون فوندور، فاش خدمتي فوندور ولا شي حاجه اللي قريبه للفوندور. فوالا شي حاجه اللي عندها علاقه بفوندور كوميرسيال ولا كليونتيل ولا شي حاجه عندها علاقه بفوندور. دونك هادو هما اللي غنحط. دونك با لا بين باش نحط ماسون ولا بلومبي ولا شي حاجه دونك ما عندهاش علاقه بفوندور. دونك ما غير غادي نعوج السي في ديالو غادي صعاب على الريكروتور باش يقراه كامل. ودونك غادي يقول هذا راه دونك مزيان وي سي بيان من واحد الناحيه راه بزاف تاع لي دومين، ولكن راه ما شاد حتى دومين. دونك ما تيميتريزي حتى دومين. دونك من حات بلومبي، فوندور، سيكوريتي، شوفور، فوتوغراف، كاميرامان، دونك بزاف تاع لي دومين ولكن ما ميتريزي تا دومين. دونك هنا سيمون نحطو لي غير لي زيكسبيريونس اللي عندهم علاقه بداك لوفر. دونك ديما انا باش يكون السي في تاعنا اجور نحاولوا نبدلو فيه على حساب لوفر. دونك هادو كيلكو كونساي وتقدر تحط السي في ديالك بهادوك لي زيكسبيريونس اللي دوزتي ابخي جو سي با. دونك هادو جوست دي كونساي ابخي اللي بغا يدير بهم راه مزيان. اي ابري كاين لي كونديداتور سبونطاني هاد القضيه حتى هي مزيانه. دونك تندخل للانترنت وتنقلب على لي زونتربريز اللي عندهم علاقه بالدومين تاعي. باغ اكزومبل خدمت باغ اكزومبل في ماركتينغ ولا كوميرسيال
ولا ريستوراسيون. دونك نقلب في جوجل وابخي غيعطيني كاع لي ريستورون باغ اكزومبل ولا كاع لي زونتربريز اللي عندهم علاقه بالماركتينغ ولا بليفيمونسيال ولا شي حاجه بحال هكا. ابخي ندخل للسيت تاعهم، راه كاع لي زونتربريز ولا كاع لي ريستورون ولا كاع لي سوسيتي تيكون عندهم السيت وكونتاكت. تما ندخل نلقى الايميل تاعهم ونديبوزي لهم السي في تاعي وابخي ليتر دو موتيفاسيون بيان سور. دونك واخا هما ما دايرينش شي اوفر، ما طالبينش شي واحد ديك الساعات، ولكن انا تنصيفط. دونك اوكا فوالا تيبقى عنده في لاباز دوني تاعهم، وديك الساعه راه فين فاش يبغيو يكون عندهم واحد الخصائص ولا بغيو يلونسيو واحد 3 زوفر يقلبوا عليهم. دونك راه تيقلبوا بيان سور في لي سي في اللي معطيه ليهم. دونك هذه حتى هي بيست، دونك ما خاسرين حتى حاجه، نبوستي ليه وابخي سي بون. دونك رابع حاجه هي دويجي دي كونساي. هادي رابع حاجه هي نردو البال بالنسبه لي ريزو سوسيو، انستغرام، فيسبوك، تويتر اي تو. دونك الحوايج اللي تنبوستي لي والحوايج اللي لي ستوري تاعنا ولي ستاتيو تو. دونك باغ اكزومبل حيتاش كاين لي ريكروتور كاين تيدخل يشوف لي ريزو سوسيو، باغ اكزومبل دفعتي ليه السي في تاعك حطيتيه في السميه والكنيه، غيدخل يطابي باغ هازار. كاين اللي غيكون داير السميه تاعو الكنيه بيان سور، دونك غيدخل يطابي باغ هازار يشوف هادوك لي زانتيغي تاعك، واش لي الحوايج اللي انتريسي بهم والحوايج اللي تهضر فيهم وتبوبلي تو. دونك يقدر ياخذ عليك واحد الفكره. وهادي تبقى حريه شخصيه. دونك ماشي هو تيقول لك راه انا قلبت عليك في فيسبوك دونك راه ما عجبتنيش، هو غير بدا فيه الفضول تيدخل ويقلب ويشوف. دونك فوالا دونك هادو ردوا لهم بال. واحسن حاجه كاع هي نخليو الكونت ديالنا بريفي. دونك داكشي اللي غنبوبليو وداكشي لي سواغي تاعنا والحوايج اللي تنهضروا فيهم وسميتو يبقاو بريفي. دونك لي ستوري تو يبقى بريفي. دونك فوالا يشوفهم غير لي زامي ولي بروش. فوالا سي ميو. دونك هادي نقطه ردوا ليها البال حتى هي. الحاجه الخامسه هي لي صالون ولا لو فوروم ديال لو ريكروتمون. كاينين بزاف هادوشي داروا تيجيو فيهم كاع لي زونتربريز تيديبلاساو تيبريزونطيو لونتربريز تاعهم، وتما تيجيو الناس اللي تيقلبوا على الخدمه تيجيبوا معاهم السي في تاعهم اللي خدموا موتيفاسيون. فوالا و تيكون عندهم واحد الكونتاكت ديريكت افيك لو ريكروتور، وتما تيديروا واحد بتي اونتروتيان تيهضروا فيه شويه من هنا. هادي حتى هي مزيانه، علاش تنكون قريب للو ريكروتور تنهضر معاه سميتو تنحط الدوزي تاعي اي ابخي سي بون. دونك هادو كيلكو بيست فوالا منهم. هادي حتى هي سي فالابل خدامه حتى هي. ابخي من هنا نيت سي بيان تيشوف لا موتيفاسيون ديالك، لا مش محتاج انك تدفع غادي يعيط لك كونتروتيان شوف واش يعيط لك ولا ما يعيطلكش. المهم راه ديريكت هنا تجي تديبوزي تيهضر معاك، تقدر ديك الساعه انه يكوشي الدوسي تاعك ويقول لك فوالا رونديفو باغ اكزومبل داك واحد الرونديفو من اون سيمين ولا شي حاجه بحال هكا باش تجي عنده. اي فوالا دونك سادس حاجه هي البوشة وغاي. دونك فاش هادي مزيانه هاد القضيه هادي هي فاش نكون باغ اكزومبل مع العائله ولا لي زامي ولا الناس اللي تنعرف. دونك ديما نهضر على سميتو ديالي لا الدومين تاعي، راه نقلب في الدومين هذا ماركتينغ كوميرسيال ولا شوفور ولا ريستوراسيون ويتو. دونك هنا تيكونوا الناس مع بعضياتهم باغ اكزومبل واحد واخا ما خدامش في داك الدومين اللي انت باغي، دونك يقدر يكون عنده شي صاحبو عارفو بلي خدام في واحد لابواط ديال باغ اكزومبل انفورماتيك ولا شي حاجه بحال هكا. دونك تيقدر مع الهضره تيجبدها تيقول لك سي بون راه تنعرف واحد السيد نهضر معاه نشوف تاك من هنا. ولا تدخل تكون واحد شويه تاع المدخل هنا، راه ماشي باك صاحبي بحال المغرب انك تيكومبيتو راه غتخدم. دونك بيان سور سي سور سيغتان، ولكن هاد القضيه تلعب دور كبير. دونك الا كنتي تعرف شي واحد راه بيان سور الا كان مثلا شي واحد مثلا من العائله ديالك ولا العائله تاع لافام ديالك ولا العائله تاع دونك راه غادي سي سور سيغتان عارفك في داك الدومين وخدام هو نيت في داك الدومين اللي انت فيه، ولا تعرف غير شي واحد اللي قريب لداك الدومين. دونك راه غي بروبوزي سميتو ديال الكونديداتور تاعك فوالا. دونك هنا تتكون قريبه بحال قلت واحد شويه تاع الكونفيونس راه غادي تكون سيرتو لا جيت دخل لك قال لي راه السيد مون راه سيريو تيقلب على طرافاي في الدومين تال. دونك فوالا سي بون هادي حتى هي تكون خدامه. دونك هادو غير دي بيست تقدروا تخدموا بهم كاملين وتقدروا ودونك سي سور سيغتان راه غادي تصدق لكم شي حاجه فيهم. واخر حاجه هي لي ريزو سوسيو. نهضر على الفيسبوك حتى هو تيكون فيه دي جروب دونك على حساب لي ريجون على حساب المدن فين ساكنين. دونك راه
لا بليبار تيكونوا دايرين دي جروب ديال لي زوفر بحال هكا، واغلبيه تيحطوا كل واحد فين ما شاف شي انونس ولا شي حاجه تيحطها في هذاك الجروب. دونك نحاولوا نقلبوا حتى في لي ريزو سوسيو في لي باج تما تيكونوا دي زوفر. فوالا دونك اخر حاجه هذيك كنت نهضر عليها في الاول، ولكن حبيت نخليها حتى الاخر دونك مزيان. بواط انتيغيم دونك هادو هي بواط انتيغيم اجونسي تتكون وسيطه بين اللي تيقلب على خدمه وبالباترون. دونك انت متتكونش عندك علاقه باللونتربريز ديريكت، دونك تمشي ديريكت لبواط انتيغيم تهضر معاهم تقلب على هاد الخدمه في الدومين تيل هما تيكونوا عندهم دي بروبوزيسيون تيقلبوا لك تيقول لك فوالا كاين واحد البروبوزيسيون هنا ابخي هما تيدوزو معاك لونتروتيان اي تو. دونك حتى الا كان عاوتاني واحد الكونتاكت مع لونتربريز هما تيصيفطوك لونتربريز. دونك انت الكونتاكت الاول تيكون مع البواط انتيغيم، هي اللي تتهضر معاك ولا تشد السي في ديالك ولا تتعمر شنو هما لي بوست تقلب عليهم اي تو. فوالا ودونك البواط انتيغيم هما تيكونوا سبيسياليتي تاعهم لا بليبار ما تيكونش عندهم واحد سبيسياليتي وحده. باغ اكزومبل هما تيكونوا بزاف تاع لي سبيسياليتي سوا في الاندستري في الاغرو اليمونتير في الماسون بلومبي في الفونت في الريستوراسيون في تو. دونك ما تيكونوا شادين بزاف تاع لي دومين. دونك مزيان هما لا بليبار هما يقدروا تيبروبوزيو عليك شي خدام اللي تكون ما عندهمش ما تيكونوش يطلبوا واحد ليكسبيريونس تقدر اي واحد يقدر يديرهم. juste quelques conditions par exemple juste الواحد يكون موتيفي تو. فوالا دونك هذا هو لافونتاج. دونك بواط انتيغيم تقدر تمشي تدفع يقدروا يعيطولك الغد ليه باش تمشي تخدم اي جوست هما تيعيطولك فاش تخدم تيعطولك على دي ميسيون. فوالا دونك باغ اكزومبل يقولك نعيط لك على واحد تيعيط ليك تقولك عندك واحد الميسيون مثلا ديال 2 سمان ولا 3 سمان. دونك تسال ديك الميسيون تعقبو يعيطولك عاوتاني ميسيون اخرى و انسي دو سويت. دونك لا بليبار هما متيتكونش الكونطرا تاعهم ماشي انديتيرميني ماشي ديتيرميني. دونك تيكون كونطرا محدده تيقولك راه فوالا راه غادي تخدم سيمانه راك تخدم 3 ايام راك تخدم كذا ومن بعد تعطوك دي ميسيون ديفيرون تخدم في دي ميسيون ديفيرون. سيتادير كل مره تيكون عندك بوست هنا مره هنا مره هنا مره هنا. دونك هما تيصيفطوك فين عندهم الخصص وفين غتكون عندك لا ميسيون. دونك هذا هو لافونتاج. وهما تيكون زايد عندهم في السالير ولا في الخلاص ديال الانتيريم تيكون زايد بلوس السميك. مثلا كنتي خدام سواء على حسب الخدمه اللي غادي على حسب الميسيون اللي غادي بروبوزيو عليك. كنت مثلا غتخدم بالسميك 10 يورو جو بونس 15 زاد في 2020 فوالا 15 ولا 14 10 euros, voilà, 14 ou 15, je sais pas. Donc voilà, l'essentiel, tu تكون عندك دي بريم. فوالا سوا الباني باغ اكزومبل كنتي غتخدم مثلا واحد 8 السوايع دونك لا تيكون على حسب لونتربريز تيكون الباني سيتادير ديك الماكله اللي جبتي انت راه غادي تعوض لك راه غادي تزاد لك في الاخر الخلصه. و لي كونجي بي تا هما تيتزادوا لك في سميتو في الخلصه فاش غتخلص. دونك هذا هو لافونتاج اللي كاين. فوالا دونك جوست بور لانسكريبسيون تندو هاد لي بياس هادو غالبا تيكونوا هادو سي في باسبور في الفيزا ولا كارت سيجور الغيب كارت فيتال بيرمي جوستيفيكاسيون دوميسيل تندي معايا هادو حطيت لكم باش ما تمشيش وتعقب ترجع. فوالا البروميير رونكونتر سالي صافا راه بغيت ندير لانسكريبسيون. فوالا هما تيقول لك فاش بغيتي تخدم باش من الدومين تاعك اول حاجه يطلب منك بعدا السي في تيشوف لي زيكسبيريونس ديالك اي ابري تي بروبوزي الكاش اللي كاين. حنا اش تنديرو حنا تنخدمو باغ اكزومبل تنقلبو على لي اجون دو فابريكاسيون ولا كونديسيونمون في لوزين ولا مانيتونسيونير ولا شي حاجه بحال هكا. فوالا تي بروبوزي عليك ابري تيقول لك فوالا واش انتريسي بهذا الشيء تقول ليه وي حقاش في البدايه خص الواحد يخدم غير باش يتانتيغرا يشوف كومون سا سباس لو طرافاي تو ابري تقدر تقلب في الدومين ديالك. هذه غير نصيحه. دونك صعيب في الاول باش نلقاو فريمون في الدومين ديالنا باش جايين. دونك سي بيان في الاول نخدم
هنا وهنا وهنا تانتيغرا ميم طون راه تنقلب على الدومين ديالي تنلقاه. فوالا. دونك هادو هما لي بياس لي تيطلبوا في لانتيغي لي ميسيون. فوالا راه هضرت عليهم، قلت تيكون شاك فوا دي ميسيون ديفيرون، دي فوا تقدر تخدم معاهم في ميم بواط، مي توجور راك انتيغيمير، توجور سوا لي كونطرا تيديرو معاك، يقدروا يديرو معاك كونطرا دو لا جورني ولا كونطرا ديال لا سيمين ولا ان موا ولا على حساب. فوالا. اي ابخي هضرت على لي بريم، قلت على لي كونجي بي هضرت عليهم، سي بون دونك فوالا هادشي هو اللي كاين. فوالا دو كيلكو بيست اللي تقدروا تستعنوا بهم باش تلقاو خدمة اون فرانس. دونك الفيديو ديالي راه سالا هنا. دونك الا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ما تنساوش ديروا ابوني او جيم باش يوصلكم ديما الجديد وفيديوهات جداد. و دونك الا ما فهمتوش شي حاجه ما عليكم الا تسولوني في لي كومونتير وغادي نجاوبكم. فوالا ما بقى لي غنقول لكم نتلاقاو في الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.